السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غادي نشرح لكم لاكور ديال لي فيرب برونومينو اللي كنكونوا مصرفينهم بيان سور في الباسي كومبوزي. هاد لو كور هذا كيتحط بزاف في لي كونكور ديال لي سبيتس وحتى ديال اي 3 اس ديال اللغه الفرنسيه. فاللي مهتم وبغى يفهم هاد الدرس مزيان هذا يكمل معايا الفيديو حتى الاخر. هو شويه هاد الدرس هذا شويه معقد، ولكن الا ركزتوا معايا مزيان راكم غادي تفهموا ان شاء الله. دونك اول حاجه خاصكم تعرفوا هو انه لي فيرب برونومينو مقسومين لجوج ديال نقولوا جوج ديال الفئات. كاينه الفئه الاولى لا بروميير كاتيجوري، هما لي فيرب اللي كنسميوهم لي فيرب اسينسييلمون برونومينو، يعني اللي اساسا كيكونوا دي فيرب برونومينو. يعني زعما بطريقه اخرى ما يمكنش نلقاوهم او ما يمكنش نحيدوا ليهم لو برونون ريفليشي سو، حيت حنا عارفين بانه لي فيرب برونومينو كيكون فيهم واحد لو برونون ريفليشي اللي هو سو. بحال مثلا سو لافي، هذاك سو هو لو برونون ريفليشي وهو اللي كنفرقوا به ما بين لي فيرب العاديين وما بين لي فيرب برونومينو. دونك لي فيرب كي سون اسينسييلمون برونومينو هما لي فيرب اللي ما يمكنش نحيدوا ليهم هذاك سو، حيت كاينين دي فيرب اللي ممكن نحيدوا ليهم سو، ولي فيرب اسينسييلمون برونومينو ما يمكنش بتاتا نحيدوا ليهم هاد لو برونون ريفليشي هذا. دونك ils sont toujours à la forme pronominale. صافي دائما في لا فورم برونومينال. انا نعطيكم دي زيكزامبل. هاد الطابلو هذا ممكن ديروا سكرين شوت باش يبقى عندكم، فوالا تحاولوا تحفظوه ما امكن. مثلا غادي ناخذوا ليكزامبل ديال سيكرولي. ها هو سيكرولي بمعنى انتفض ولا طاح. داكوغ، دونك هاد الفيرب هذا ما يمكنش نلقى لو فيرب اكرولي، ما يمكنش نحيد هذيك سو ونلقى اكرولي. اكرولي ما عندها حتى شي معنى، ضروري غادي نلقى سيكرولي. صافي. ولا مثلا لو فيرب سو سويسيدي، ما يمكنش نلقى لو فيرب سويسيدي انتحر، ما يمكنش نلقى لو فيرب سويسيدي بوحدو و سو سويسيدي بوحدو، لا هذه ما كايناش. دائما كنلقى سو سويسيدي. Par exemple, le verbe s'évanouir. S'évanouir بمعنى أغمي عليه، ما يمكنش نلقى le verbe évanouir و le verbe s'évanouir. لا، دائما كنلقى le verbe s'évanouir. صافي. هادشي اللي كنقصدو بلي فيرب اسينسييلمون برونومينو، يعني اللي ما يمكنش نحيدو ليهم لو برونون ريفليشي سو. كاينه لا دوزيام كاتيجوري اللي هما لي فيرب اوكازيونيلمون برونومينو. هنايا من ديك اوكازيونيلمون غتفهموا المقصود من هاد الفئه هذه. اوكازيونيلمون يعني على حسب نقدروا نقولوا بان بترجمه حرفيه على حسب المناسبه ولا على حسب السياق اللي عندنا. اوكازيونيلمون يعني جاي من اوكازيون، يعني ماشي ديما كيكونوا دي فيرب برونومينو، دي فوا كيكونوا دي فيرب نون برونومينو. مثال نعطيكم مثلا مونتير او سو مونتير. الوغ هنايا عندنا مونتير و سو مونتير. كيف ما كتشوفوا معايا عندنا مونتير فيرب عادي، وكاين سو مونتير اللي هو ان فيرب برونومينال فيه لو برونون ريفليشي سي. الوغ شنو الفرق ما بين هادو؟ دونك هذا سي ان فيرب اوكازيونيلمون برونومينال، يعني ماشي ديما كيكون برونومينال وماشي ديما كيكون فيرب عادي، على حسب لو كونتكست اللي عندنا. مثلا لا بروميير فراز عندنا il ment à ses parents، كيكذب على والديه. il ment à ses parents. هنايا عندنا لا فراز في لا فوا اكتيف، دونك لو فيرب عندنا في لا فوا اكتيف il ment à ses parents، ما كاينش عندنا لا فورم برونومينال. باغ كونطخ عندنا في لا دوزيام فراز il se ment pour ne pas voir la vérité. هنايا عندنا il se ment. شنو كنقصدوا ب il se ment؟ يعني كيكذب على راسو. داكوغ. دونك لي فيرب برونومينو المعنى ديالهم هو انه كنكون انا كندير لاكسيون على راسي، ولا مي كيكون عندي ان فيرب ريسيبروك كيكون ان سونس ريسيبروك كنكون كندير لاكسيون على شي واحد وهو كيديرها عليا. صافي. اكسكوزي موا. دونك هنايا عندنا سي ان فيرب اوكازيونيلمون برونومينال، كيف ما شفتوا في ليكزامبل الاول هو فيرب عادي في لا فوا اكتيف، وفي لو فيرب الثاني في ليكزامبل الثاني باردون عندنا سي ان فيرب برونومينال في لا فورم برونومينال. صافي. ناخذوا ان اكزامبل اخر. لو فيرب لافي، لو فيرب سو لافي. دونك كيف ما كتشوفوا مره كيكون ان فيرب عادي مره كنديروا ليه سو، داكشي علاش سميناه اوكازيونيلمون برونومينال، يعني ماشي ديما كيكون برونومينال. elle lave les mains، كتغسل يديها. elle se lave tous les jours، كدوش كل نهار ولا كتغسل كل نهار. صافي.
بالنسبه لهاد لي فيرب اوكازيونيلمون برونومينو يقدر يكون عندهم ان سens réfléchi, ان sens réciproque ولا ان sens passif. alors شنو كنقصدوا بان sens réfléchi, un sens réciproque ولا ان sens passif؟ نبداو باول حاجه اللي هي ان sens réfléchi. وعطيكم ان اكزامبل. elle se lave tous les jours. هنايا الا جينا si on veut décortiquer la phrase pour bien comprendre الا بغينا نفصلوا هاد الجمله مزيان باش نفهموا المقصود منها غادي نلقاو بانها elle se lave elle-même. لما كدوش هي تدوش لراسها ولا كتغسل لراسها، دونك عندنا لاكسيون هي اللي كديرها. على من كديرها لراسها اولا كديرها على راسها. دونك لي فيرب برونومينو ولا لي فيرب اوكازيونيلمون برونومينو اللي كيكون عندهم ان سens ريفليشي كيكون لو سوجي كيدير لاكسيون وعلى من كيدير لاكسيون على راسو صافي. مثلا هنايا il se lave tous les jours كتغسل من كتغسل لراسها صافي. دونك هادشي اللي كنقصدو بان فيرب برونومينال كي ان سens ريفليشي. بالنسبه لي فيرب برونومينو ولا لي فيرب اوكازيونيلمون برونومينو كي ان سens ريسيبروك. من ريسيبروك غادي تفهموا المعنى. ريسيبروك كتعني شي حاجه اللي متبادله ولا اللي كنديرها لك وكديرها ليا او ميم طون صافي. ما عرفتش الكلمه بالضبط بالعربيه ولكن هذا هو المعنى ديال ريسيبروك. باش نشرح لكم اكثر غادي تفهموا، غادي نعطيكم دوز اكزامبل باش تفهموني. عطيكم فاطمه اي ساره se sont téléphonés. هذا ليكزامبل الاولاني. فاطمه اي ساره se sont téléphonés يعني فاطمه وساره عيطوا لبعضياتهم. فاطمه عيطت لساره وساره عيطت هما بجوجهم كيهضروا في التليفون، وحده كتهضر مع الاخرى والاخرى كتهضر مع الاخرى. يعني الاولى فاطمه كتطبق واحد لاكسيون على ساره وساره كتطبق اون اكسيون على فاطمه. دونك هادشي سي ريسيبروك متبادل بيناتهم صافي. ليكزامبل الثاني فاطمه اي ساره se sont embrassés يعني فاطمه وساره باسوا بعضياتهم. مثلا غادي نفترضوا انهم تلاقاو وباسوا بعضياتهم. دونك فاطمه elle a embrassé Sarah et Sarah a embrassé Fatima. دونك هذه سي اون اكسيون ريسيبروك وحده كديرها على الاخرى. دونك هنايا ملي كيكون عندنا لو جونغ ديال لي فيرب كنقولوا بانه سي ان فيرب اوكازيونيلمون برونومينال كي ان سens ريسيبروك يعني لاكسيون كنديرها عليك وكديرها عليا او ميم طون. بالنسبه لي فيرب برونومينو كي اون ان سens باسيف. الوغ شنو كنقصدوا بان سens باسيف؟ انا نعطيكم ليكزامبل باش تفهموني مزيان. لا بوتيك s'ouvre à 9h. لا بوتيك كتحل مع 9 ديال الصباح. كتحل شكون اللي كيحل لا بوتيك؟ ما كاتبينش يا اما ما عارفينش شكون هو لو سوجي ولا ما بغيناش نكتبوه، ما بغيناش نقولوا باغ سون بروبريتير. مثلا هنايا عندنا لا فراز في لا فوا باسيف صافي. لا بوتيك s'ouvre à 9h ما عارفينش شكون اللي كيحل، ما عندناش لو سوجي، يا اما ما عارفينوش ولا ما بغيناش نكتبوه. لا بوتيك s'ouvre كتحل ما عندناش لو سوجي. ou bien l'exemple الثاني عندنا لا بوتيك c'est ouverte à 9h par son propriétaire. دونك هنايا عندنا لا بوتيك تحلات مع 9 من طرف المالك ديالها صافي. دونك هنايا عندنا لا فراز في لا فوا باسيف. هادشي اللي كنقصدو بلي فيرب برونومينو ولا لي فيرب اوكازيونيلمون برونومينو كي اون ان سens باسيف. دابا لحد الان كنظن انه كلشي غادي يكون باين مزيان، ولكن المشكل كيكون ملي كنبغيو نديرو لاكور في الباسي كومبوزي. يعني ملي كنبغيو نصرفوا لي فيرب في لو باسي كومبوزي كنبغيو نديرو لاكور، امتى ندير لاكور امتى ما نديرهاش. كاينين دي فيرب اللي كنديرو معاهم لاكور، كاينين دي فيرب وحدين اخرين لا، كيفاش غنفرق بيناتهم؟ دونك بزاف ديال لي كيسيون اللي كيجيو كي ترافيرس نوتر اسبري. دونك اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا اننا نجاوبوا عليهم من خلال هاد لا فيديو. دونك pour les verbes qui sont essentiellement pronominaux، لي فيرب اللي دائما كيكونوا دي فيرب برونومينو اللي قلتهم لكم في الاول كاع عطيتكم داك الطابلو، هادوك لا ريغل ديالهم سهله بزاف. هادوك لي فيرب دائما كيديروا لاكور اون جونغ اي اون نومبر، ما فيهمش حتى شي اكسبسيون ولا فيهم شي حاجه زعما اللي خصنا نردو منها البال. نو، هادوك لي فيرب كيديروا لاكور ديما اون جونغ اي اون نومبر. اون جونغ يعني ملي غنكون في الفيمينين جو في اجوتي ان او، en nombre يعني ملي غنكون في البلوريال جو في اجوتي ان اس.
point barre. صافي هذا هو المقصود من هاد la règle هادي pour les verbes qui sont essentiellement pronominaux. هنعطيكم un exemple pour bien comprendre. Alors il s'est suicidé. هنايا عندنا le verbe se suicider. ملي صرفناه مع elle, on a ajouté un e. Simple. ملي صرفناه مع le pluriel il avec s, on a ajouté un s. Ils se sont suicidés. Elle s'est suicidée, on a ajouté un e. Ils se sont suicidés, on a ajouté un s. Donc la règle, elle est trop simple. Les verbes qui sont essentiellement pronominaux font l'accord en genre et en nombre sans exception. Ça fait هذا هو المقصود من هاد la règle هادي. Alors pour les verbes qui sont occasionnellement pronominaux, l'accord اللي كيديروها مع le complément d'objet direct. كيديروها مع le complément d'objet direct ماشي مع le sujet, مع le complément d'objet direct. امتى كيديروا l'accord مع le complément d'objet direct؟ ملي كيكون هذا الcomplément d'objet direct قبل من le verbe. يعني عندي مثلا sujet وعندي الcomplément عاد عندي le verbe. ماشي عندي le verbe عاد عندي le complément. Donc ملي كيكون le complément قبل من le verbe هاد les verbes pronominaux هاد les verbes occasionnellement pronominaux كيديروا l'accord. كيفاش؟ نزيدو نشرحو. Alors أول حاجة خاصنا نعرفوا بأنه le complément d'objet direct في les verbes pronominaux كيكون يا إما هو le pronom réfléchi ce أو لا un autre élément في la phrase. un autre élément يعني يقدر يكون un nom يقدر يكون المهم شي حاجة بحال هكا. احنا غنعطيو دي زيكزامبل وغادي تفهموني مزيان. دونك الكومبليمون دوبجي ديريكت ممكن يكون ان برونون ريفليشي ولا ان اوتر اليمون دو لا فراز. ثاني حاجه خاصنا نعرفوا بانه الا كان سي لو فيرب ان سي او دي خاصنا نعرفوا بعدا واش لو فيرب عنده ان كومبليمون دوبجي ديريكت. اول حاجه خاصنا نسولو واش هذا لو فيرب هذا عنده ان كومبليمون دوبجي ديريكت بعدا باش نشوف واش قبل ولا بعد وباش نشوف واش ندير لاكور ولا ما نديرهاش. اول حاجه خصني نعرف واش لو فيرب بعدا عنده ان كومبليمون دوبجي ديريكت. دونك باش كنعرفوا واحد لو فيرب عنده ان كومبليمون دوبجي ديريكت جو بوز لا كيسيون كي او كوا. هذه معروفه قريناها في البريمير. كنطرحوا السؤال بكي ولا بكوا باش كنعرفوا واش هذا الفيرب هذا عنده ان كومبليمون دوبجي ديريكت. الا لقيت الجواب في لا فراز يا اما كي ولا كوا دونك هذا الفيرب هذا راه عنده ان كومبليمون دوبجي ديريكت. وابري كنشوف بلاصتو واش افون الا كان افون جو في فير لاكور كان ابري جو في با فير لاكور. غنعطيكم ان اكزامبل باش تفهموا مزيان. elle s'est lavée. elle s'est lavée. لا كيسيون كيفاش كنديروا لها ملي كنبغيو نطرحوا لا كيسيون؟ كنحيدوا لو فيرب اتر ياك كنحيدوا لوكسيليير اتر وكنديروا في بلاصتو لوكسيليير افوار. مثلا هنايا عندنا elle s'est lavée. فاش غنبغي نطرح لا كيسيون كوا ولا كي غادي نستعمل لوكسيليير افوار وغادي نقول elle a lavé quoi. elle a lavé quoi. elle s'est lavée. elle a lavé quoi. كنحيد هذيك سي اللي عندي صافي ولا لو برونون ريفليشي بلس لوكسيليير اتر ان جينيرال. مثلا الا قلت جو مو سوي لافي غنقول نحيد هذيك مو سوي وغنقول جي لافي كوا صافي. elle a lavé quoi. elle s'est lavée. elle a lavé quoi. شنو هي لا ريبونس ديال هذا السؤال؟ يعني شنو غسلات؟ elle même. elle s'est lavée كتعني غسلات لراسها. دونك هنايا الجواب هو elle même. لراسها النيت هي نفسها. elle même كتعني نفسها. وهاد elle même هادي فين كتبان لينا في لا فراز في elle s'est lavée؟ هذيك elle même راه هي هذيك سو. دونك هذاك سو سي ان كومبليمون دوبجي ديريكت. فين كاين؟ واش افون ولا ابري؟ واش افون لو فيرب ولا ابري لو فيرب؟ ها نتوما انا نزومي لكم مزيان. ها هو لو فيرب هو لافي. فين كاينه هذيك سو؟ واش كاينه قبل ولا كاينه ابري؟ كاينه قبل بيان سور. دونك هنايا غادي ندير لاكور. ملي كنطرح لا كيسيون كنلقى الكومبليمون دوبجي ديريكت كنشوف بلاصتو فين كاين. الا كان قبل غندير لاكور كان ابري ما غاديش ندير لاكور. دونك elle s'est lavée عندي سو قبل من لو فيرب جو في فير لاكور on a ajouté un e صافي الاو ديال فيمينين ديال elle صافي. ليكزامبل الثاني باش تفهموا مزيان. elle s'est lavée les mains. هنايا غادي نطرح السؤال بنفس الطريقه. غنحيد هذيك سي نحيد البرونون ريفليشي بلس لوكسيليير اتر وغادي ندير في بلاصتو غادي ندير لوكسيليير افوار وغادي نقول elle a lavé quoi. elle a lavé quoi.
مي غادي نجي نقلب على لا ريبونس في لا فراز غنلقى بانه لا ريبونس هي لي مان. il s'est lavé les mains يعني غسلات يديها. مي غنطرح السؤال شنو غسلات غادي نلقى بانه غسلات يديها. دونك elle a lavé quoi elle a lavé les mains ولا elle s'est lavé les mains. داكوغ دونك هنايا عندي لي مان هي لا ريبونس، يعني هي لو كومبليمون دوبجي ديريكت. دونك لقينا لو كومبليمون دوبجي ديريكت في لا فراز، ولكن فين كاين؟ واش كاين افون لا فراز افون لو فيرب باردون ولا ابري لو فيرب؟ هو كاين ابري لو فيرب. دونك عندي لو كومبليمون دوبجي ديريكت ابري لو فيرب، دونك ما غاديش ندير لاكور. واحد الحاجه اخرى خاصكم تعرفوها، هو ملي كنلقى داك الكومبليمون دوبجي ديريكت من غير داك ال ميم ولا لوي ميم ولا موا ميم، يعني من غير سو، مثلا هنايا لقيت لي ما غادي ننسى عليا هاد سو، غنديرها بحال ما كايناش وغادي نعتبر بانه هاد لي مان هذا هو لو كومبليمون دوبجي ديريكت وكاين ابري لو فيرب. دونك ما غاديش ندير لاكور كيف ما كتبان لكم في لا فراز elle s'est lavée ما درناش الاو ديال فيمينا. عندي ليكزامبل الاخر elles se sont rencontrées. كيف ما كتشوفوا هنايا عندي le verbe se rencontrer مصرف مع elle avec s ودايرين لاكور. elles se sont rencontrées. دونك هنايا خاصني نعرف واش هاد لو فيرب عنده ان كومبليمون دوبجي ديريكت. دونك جو في بوزي لا كيسيون. كيفاش قلنا كنطرحوا لا كيسيون؟ كنحيدوا ديك سو سون، يعني كنحيدوا البرونون ريفليشي ولوكسيلير اتر وكنديروا في بلاصتو لوكسيلير افوار. دونك هنايا عندي ال غنقول elles ont rencontré qui. دونك هنايا ملي غادي نطرح لا كيسيون ils ont rencontré qui غنلقى بانه الجواب سي لون اي لوتر. مع من تلاقاو هما ولا تلاقاو من هما، وحده تلاقات مع الاخرى. مثلا انت كنتي غاده للمدرسه ولا انت غادي للمدرسه وتلاقيتي بصاحبتك ولا تلاقيتي بصاحبك، دونك انت تلاقيتي معاه وهو تلاقى معاك، ولا انت تلاقيتي معاها وهي تلاقات معاك. صافي دونك انت درتي عليها واحد لاكسيون وهي دارت عليك واحد لاكسيون. دونك سي لون اي لوتر. وهاد لون اي لوتر فين كتبان لينا في لا فراز؟ هي هذاك سو، هو هاد البرونون ريفليشي سو هو هذا. دونك هنايا لقينا الكومبليمون دوبجي ديريكت لقيناه بانه هو لو برونون ريفليشي اللي عندنا هنايا في لا فراز اللي هو سو. وفين كاين؟ واش افون لو فيرب ولا ابري لو فيرب؟ كاين افون لو فيرب. دونك غادي نديرو لاكور et bien sûr on va ajouter un e ديال féminin ou un s ديال le pluriel. صافي دونك ملي كيكون عندي الكومبليمون دوبجي ديريكت avant le verbe pronominal je fais l'accord. ملي كيكون après le verbe je ne fais pas d'accord. هادشي bien sûr في les verbes pronominaux occasionnellement pronominaux. alors نكملو. هنايا عندي ils se sont téléphonés. Et d'ailleurs راه واحد ليكزامبل شفناه قبيله، شفنا فاطمه اي ساره سو سون تيليفوني وما درناش لاكور. اي جو بونس كو كنتو غادي تسولوا راسكم علاش ما درتش لاكور ودرتها في امبغاسي ليكزامبل اللي كان لتحت. انا غنشرح لكم هنايا علاش ما غنديروش لاكور. الوغ ils se sont téléphonés. اول حاجه غادي نشوفوا واش تيليفوني. غنسولكم واش تيليفوني ولا لو فيرب سو تيليفوني عنده ان كومبليمون دوبجي ديريكت، واش كنطرحوا به لا كيسيون كوا اي كي؟ لا. علاش؟ حيتاش كنقولوا تيليفوني ا كيلكان، ما كنقولوش تيليفوني كيلكان، تيليفوني ا كيلكان. مثلا انا غنقول جي تيليفوني ا ما مير. صافي j'ai téléphoné à mon père. ما غنقول j'ai téléphoné ma mère j'ai téléphoné mon père. non, le verbe téléphoner c'est un verbe اللي كيكون معاه un COI. un COI يعني un complément d'objet indirect. donc هنايا ملي يكون عندي un verbe pronominal اللي كيكون عنده ان كومبليمون دوبجي انديريكت ماشي ان كومبليمون دوبجي ديريكت، ما كنديرش لاكور. كو سو سوا يكون عندي سو ولا ما سو، ما هداكشي ما كنبقاش نشوفو، ما عندوش ان كومبليمون دوبجي ديريكت اي دوكو ما غاديش نشوف بلاصتو. اصلا ما كاينش الكومبليمون دوبجي ديريكت باش نشوف فين كاينه بلاصتو، واش افون لو فيرب ولا ابري لو فيرب. هذا عنده ان كومبليمون دوبجي انديريكت. دونك هنايا ما غاديش ندير لاكور. بحال مثلا لو فيرب بارلي كنقولوا parler à quelqu'un. ils se sont parlé. ils se sont parlé ما غنديروش فيها l'accord parce que tout simplement on dit pas parler quelqu'un, on dit parler à quelqu'un. donc c'est un verbe اللي عنده un complément d'objet indirect ماشي un complément d'objet direct. donc pour les verbes اللي عندهم un complément d'objet indirect اللي ما كيكونش عندهم un complément d'objet direct ما كنديروش l'accord. صافي donc هذه هي la règle. alors هنايا كاينين des exceptions bien sûr.
اللغة الفرنسية كلها دي زيكسيبسيون، داكشي علاش هي صعيبة شوية على اللغات الأخرين. الوغ كاينين دي فيرب اللي واخا كيكونوا دي فيرب برونومينو ما كيدي لي بارتيسيب باسي ديالهم كيبقى انفاريابل. que ce soit un verbe essentiellement pronominal ou occasionnellement pronominal, le verbe ou le participe passé ديال هذا الفيرب ما كيديرش لاكور جامي. شنو هما هاد لي فيرب؟ هما هادو بيان سور كاينين وحدين اخرين تقدروا تقلبوا عليهم sur internet. vous pouvez زعما تمشيو تشوفوا d'ailleurs تشوفوا ailleurs pardon. excusez-moi. alors شنو هما هاد لي فيرب هادو؟ هما le verbe se plaire, le verbe se complaire, se déplaire, se rire, se convenir, se nuire, se mentir, se suffire, se survivre. Et bien sûr, il existe d'autres verbes qui font partie des verbes dont le participe passé reste invariable, mais qui comptent bien sûr le passé composé. Ça fait donc grosso modo هادشي اللي كاين في هاد لا فيديو هادي. ان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نحاول ندوي لكم على لي فيرب برونومينو اللي كيكون تبعهم ان فيرب في الانفينيتيف و دي زاستيوس وحدين اخرين. الوغ قبل ما نسالي لا فيديو الناس اللي متبعيني غيكونوا شافوا واحد لانونس اللي كنت ديجا درتها في سور يوتيوب وحتى في لاباج فيسبوك بالنسبه للناس اللي بغاو يبريباريو فقط اللغه الفرنسيه فقط. بالنسبه لهاد الناس هادو يقدروا يشوفوا الفيديو اللي قبل ياك ويصيفطوا ليا ميساج راه كاينين لي كوردوني ديالي تما، كاينه النمره وكاينه لاباج فيسبوك. المهم البريباراسيون غتكون في اللغه الفرنسيه فقط وغتكون ا ديستانس، يعني غادي تكون سور لا بلاتفورم جوجل ميت، يعني ماشي حضوريا، غتكون عن بعد في لا بلاتفورم جوجل ميت. بالنسبه للناس اللي مهتمين يقدروا يراسلوني اما في الواتساب ولا في لاباج فيسبوك. دونك هكذا غنكون ساليت لا فيديو. نتمنى ان شاء الله انكم تكونوا فهمتوا هذا الدرس هذا، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلام عليكم.